الصنايني راه يقول لك باللي الحرب مع الجزائر، نديروا حرب للجزائر. شوف يا صنايني يا سنان، شوف يا الموسخ، الملك القواد نتاعكم، الملك القواد اللي راك تلحس له في رجليه وراك تقود له، اللي راه محجوز في الكاميرون ولا محجوز في البنغابون ولا ما على باليش، اللي راه في احضان ابو زعيتر، هو اللي راه يطلب في الصلح مع الجزائريين. تبون قالوا روح بعدني، روح بعدني، روح اخطينا زيد عفنا. هذه احنا الجزائريين نقولوا للملك نتاعكم، نقولوا له دير النيف ودير الكرامة وروح بعدنا، ما انا خوا خوا، ما نعرفوك، ما بيناتنا حتى شيء، روح تلعب على روحك. حنايا في الجزائر ما نديروش علاقات مع شواذ جنسيا، ملك شاذ جنسيا ما نديروش معاه العلاقات، تربح من الاخر. هذا الرد نتاع السلطة الجزائرية، نقطة اللا رجوع، ما تمدليش يدك. يبقى روح انت لك حاب تعلن الحرب، روح قول للملك نتاعك ما يزيدش يمد يدو. اذا كان الملك يمد يدو انت تعلن في الحرب، ورينا شكون فيكم اللي ملك، انت ولا هو. بلغوا له كلامي صنايبي، انت الملك ولا محمد السادس، ورونا شكون فيكم الملك، parce que الملك نتاعكم اللي المفروض هو الملك راه يمد في يدو، وانت راك تعلن في الحرب على الجزائريين. هذه واحدة. اثنين، والله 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 لو تندلع حرب ما بين الجزائر والمروك، اقسم لك بالله الامر لن يستقر، لن يستمر اكثر من 24 ساعة، تكون رؤوسكم تحت اقدام الجيش الجزائري. 24 ساعة رؤوسكم كامل وتكون تحت اقدام الجيش الجزائري، لانه السلاح اللي راح دير فيه الجزائر وراح تتسلح به الجزائر مش باش تحاربكم انتم يا البراتيش. احنا دايرين القوى اكبر والتحالفات اكبر واستعداد لحروب اكبر، مش انتم اخر اعتبار عندنا يا البرتوش. انتم اذا كان فكرنا في حرب، يا ما نديرلكمش ال S 400 وال S 500، خسارة فيكم. المدامات حنا نضربوا المدامات بال S 400 وال S 500، نضربوا المدامات كيما صنايبي وبرنوس وهذول، نضربوهم بال S 400 وال S 500، ما نضربوكمش بال S 400 وال S 500. هذوك رانا مخليينها للحروب الكبيرة، مخلينها للرجاله. انتم نبعث لكم الكشافه ونبعث لكم الحماية المدنية يعطوكم بالكف. حنايا السلاح اللي نستخدموا معاكم هي قارورات الاطفاء برك. تشوفوا البودر تخافوا تهربوا. بالك راك حاط روحك باللي عندك جيش، parce que لو كان جا عندك جيش، لو كان جيتوا رجال تردوا الكف هذا اللي عطيناه لكم درك. زوايل رايحين جايبين الكيان الصهيوني يدافع عليكم، جايبين الكيان الصهيوني، راكم تحطوا في الجيش تاع اليهود عندكم باش يدافع عليكم. وراه الجيش اللي عندك انت، وراه واش عندك انت، واش عندك حتى تعلن الحرب؟ وماذا بينا حنايا، والله ماذا بينا انه شنقريحه يتزنقل في راسو. انا حاب شنقريحه نهار من نهارات يتخبط في راسو ويعلن الحرب. والله العظيم غير الجيش والشعب رانا كل معاه، كلنا جنود احتياط معاه، والله العظيم غير رانا معاه. انا والله غير نعاود نرجع نلبس ونروح، لاننا كرهنا من قسامكم الحلوف، كرهنا من جدكم الحلوف. عدو كي الخرا، ما عندناش عدو كيما الاعداء نتاع الناس، ما عندناش عدو محترم، عندنا عدو نتاع خماج، عدو نتاع شواذ ونقوشه عندنا. سمحوا لي على الكلام هذا، دوك راني تقلقت، غير العائلات غير يروحوا يتفرقوا parce que الامر يقلق. دخلوا للحدود نتاعنا ويستنانا احنا نجيبوا لهم الزرنه، لا نجيبوا البندير. ياك عجوز النار هذيك جبناها عندنا هنايا، عالجناها، مريضه كانت رايحة تموت في الجو، عالجوها الجزائريين وطلقوها، وليدها خرج يعاير ويسب في الجزائر. ما فيكمش الخير، انتم عدو، افهموها دوك، انتم عدو. خلاص انتهى الامر. ما تبعثليش انا jet ski و jet شكوبي وكذا وندخل وكذا وخوا خوا ونبعث لكم عمال، والعمال الجزائريين، العمال المراكه. يا جماعة.